وصلت، وصلت علي الحلال، وصلت. شو هي؟ شو هي؟ وصلت، وصلت. شوف شو هي؟ شوف. اول شيء اليوم اجاني هذا، بسم الله. شوي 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 شوي. عندي هون معي. ايه. وانت عندي هون معي. بسم الله. وصلتني هاي وحبيت اني افتحها قدامكم. هلا بقول لكم ليش انا حبيت اني افتحها قدامكم. خير ان شاء الله. شو هاي؟ صلي على سيدنا محمد. iPad؟ iPad؟ ايه شو هاي؟ iPad، انا بفرح ب iPad. يلا بسم الله الرحمن الرحيم. بابا. عيوني. هي الهدية تبعي؟ لا مو تبعك، هي هديتي انا. بحياتي ما اجاني هديه، هي اول هديه بتوصل لعندي. بسم الله الرحمن الرحيم. بحياتي ما حدا هداك هديه ولا؟ لا اجاني هدايا، بس هي الهدية. ايه. وقفي بابا، هي الهدية اكثر هديه بفرح فيها بحياتي. ليش؟ هلا بتشوف ليش. خلينا نجيب بس هيك شغله. لك مشان الله خلصني، استعجلت صلي على شوي. النبي، صلي على يعني النبي. بحياته ما حدا هداك هديه. لا اجاني هدايا كثير. شو اغلى هديه اجتك؟ هاي. هاي؟ هلا بقول لك ليش. هاي اغلى هديه بتاريخ حياتي. والله صابني فضول. بسم الله الرحمن الرحيم. من وين جاي هاي الهدية؟ هاي جاي من دول من دول برا. اخبط. والله. فوش الى فوشك وشك. ما بتأثر، اترك لي اياها، اترك لي اياها. ما شاء الله. انا عندي هديه امل الك. شو هي؟ هديه متواضعة جدا. متواضعة جدا. هاي بجيبتي. انا فتحت اياها بابا. والله مرقت وما اشتهيت لك اياها. شو هي؟ جداحة. جداحة. حلوة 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 حلوة، ميرسي كلك ذوق. ليك عم فكهم. فك عنك يا بني؟ لا فكهم. إلاف فكي معي انتي؟ حطوا like تطلع. اللهم صل على سيدنا محمد. صلوا على النبي شباب، لما قلت لكم صلوا على النبي. اكتبوا بال comment اللهم صل على النبي، بركي هيك يتبارك الفيديو. اكتبوا بالكومنت. شو كم مرة بنفوت هاي؟ علينا عاد. يا حبيبي. ليك اللي زي الحالة عم ترجع. خف ايدك، خف ايدك، خف ايدك. روح. اوه oh my God. شو ما عرفت؟ والله عرفت. شو؟ يا لطيف. روق روق روق، خلينا نخلص، خلينا نخلص. لا لا لا، خلينا نخلص، خلينا نخلص. والله ما شاء الله. شو تنفتح هاي؟ من هون، من هون، من هون، من هون. منين؟ يا يا يا. شو حبيبي؟ يا يا يا. ما شاء الله. روح يا المغامر، روح. والله. بسم الله الرحمن الرحيم. هل هل ذكرى المشترك، هل ذكرى المشترك الأولى في قناتك مطبوعة في ذاكرتك؟ هل ذكرى المنشور؟ بابا. مين أول في واحد؟ لا اسمع، أول المشترك رقم 100، أو المشترك رقم 100، أو المشترك رقم 1000، يعني أول واحد حط لي like، عرفت، إيه؟ وعمل لي follow، ماشي؟ لابد من أن لا مشان الله خلصني البتاع. طيب خلينا نشوف هاي. لك والله انت اقري. تعال تعال. تهنئة. عم تضربني. شوفوا. كبير ابو يحيى، كبير كبير كبير. حلوة؟ كبير. شفت ليش فرحان فيها؟ لأنه هاي اجتني من 100,000 حدا حبني. ساهر الليل 100,000. لأنه اجتني من 100,000 شخص. تعرف؟ ايه؟ ساهر الليل. سهر الليل. شايف؟ بسم الله الرحمن الرحيم. شو مع هاي؟ هون عم يقولوا لك ان شاء الله يا شباب لما نوصل لهذا، شايفينه؟ هذا حلم. هذا درع قد ايه؟ هلا شو هذا درع 30 مليون، ما بعرف قد ايه، 10 لا مليون. هذا 10 مليون. 10 مليون. إيه؟ انا اخذت هذا. هذا 100,000. هذا قديش؟ هذا هذا مليون. مليون. شباب ضيفوني على حسابي على اليوتيوب باسم ساهر اللي شايفينه. شباب بدنا الثاني، بدنا الثاني حبايبي، بدنا شايفينه الثاني. ساهر الليل. هذا انا بحياتي ما كنت اتوقع اني اوصل لهذا المواصيل. طبعا شباب انا ما صار لي، طبعا خلينا نحكي، طبعا انا ما اشتغلت على اليوتيوب كثير، ها، والحمد لله رب العالمين. وين بدي احطه؟ ها؟ على راسي، على راسي. حطه هون، برايك هون زبط له هون برواز هون هيك؟ ايه مو غلط. ولا حطه هني؟ حطه هون بنص الحيط. بدي احطه، ليش حتى ما احطه؟ مثلا رح احطه هون مثلا. لا خليه، حطه بالخزانة جوا. شباب الله يسعدكم يا رب. ها. follow، اشتراك على، ضيفونا على اليوتيوب لو ايش. زبطونا، بدنا ساهر تاني. الليل. عندي اكثر من 100، والله ما بعرف قد إيه عندي على اليوتيوب، صار 110 يمكن 105 هيك، عرفتوا؟ هذا الحساب، في حسابات كثير باسمي، ها ساهر الليل. ماشي؟ ماشي. شو عم تلعبوا انتو؟ لك يسلمني الله. تعطيني بوسه انت كمان. طيب ما شفتوا شعرات حلوين؟ شعرات فوفو حلوين كثير. هدول بيجامات جداد، ها شايفين حلوين؟ شوفوا لي اي بيجامه احلى. وقفي فوفو، وقفي الى هون. هدول اليوم اشتريتهم تنتين. وقفي وقفي مع اختك، شوفي خلينا نشوفوا حلوين. ها حلوين. طلعي فوفو. هون إلاف، طلعي هون إلاف. إلاف هون. هذا راح الأرنب. هذا تبع الارنب. اعطيهم بوسه، اعطيهم بوسه إلاف. إلاف سوي بوسة. بوسه، بوس بوسه، سوي لهم بوسه. ارنب. أرنب. يلا تعال تعال، بدكم شيء؟ من زمان ما شفتك هيك فرحان فرحة. ولا بدكم شيء؟ بدكم شيء؟ قولي لهم bye. bye. قول لهم bye. bye. يلا سلام. سلام.